في يوم من أيام غفلة المسلمين وتفرقهم، تمكن الصليبيون من احتلال القدس، فحولوا مسرى الرسول صلى الله عليه وسلم أولى القبلتين وثالث الحرمين الشريفين مزارا للشرك والصد عن سبيل الله. فأرسل الله مجددا لهذا الدين، فأبدل التناحر بين المسلمين بالتلاحم، وحول هذا البنيان المهدود إلى بنيان مرصوص. ففتح الله على يديه القدس بعد أن كسر الصليب ودق أعناق الصليبيين في ملحمة هي الأشرس في التاريخ. فما أشبه اليوم بالبارحة، فإن التاريخ يعيد نفسه، فلا تيأسوا من روح الله. معركة حطين. في البداية لا تنسوا الإعجاب بالمقطع والاشتراك في القناة لمساعدتنا على نشر المزيد إن شاء الله. اقتلوا الصابئين المهرطقين، إنها إرادة الرب، إنها إرادة الرب. لو تجولت في الشام في القرن 12 الميلادي ستسمع تلك الصيحات تخرج من حصون الصليبيين، فكان الصابئون الذين يقصدهم الصليبيون هم المسلمين. لكن هل كان المسلمون لحما سائغا ناعما ابتلعه الصليبيون واستأنسوا به؟ هذا ما سنعرفه في الوثائقي الضخم، وثائقي معركة حطين. الزمان القرن 11. المكان أوروبا، مكانا مظلما على المستوى المادي، الحضاري، الاقتصادي، الاجتماعي والسياسي كذلك. أرض يملأها الجهل والظلام والفقر المدقع. ففي الوقت الذي كان أبو الريحان البيروني يشرح للمسلمين كيف أن هذا الكسوف الذي حدث في الشمس هو أن القمر عبر بين الأرض والشمس فحجب شعاعها، وأن الكسوف يستمر لمدة لا تزيد عن الساعة بسبب حركة الأرض المستمرة، فهذا الوضع لن يستمر كثيرا، ودعاهم للتفكر في عظم خلق الله وإقامة صلاة الكسوف. لكن على الجانب الآخر كان الناس يصرخون في شوارع أوروبا ويقولون: الغول، الغول، لقد أكل الغول الشمس. وكانوا يصلون للمسيح في غرب أوروبا، ويصلون للعذراء مريم في شرقها لكي يبتعد الغول عن الشمس. فهذا كان زمان تقدم المسلمين وتخلف أوروبا. وكان أبناء الأمراء في أوروبا يذهبون للتعلم في أرض الأندلس لعدم وجود مدارس للعلم غير الدينية واللاهوتية، فكانوا حين يعودون من مدارس الأندلس يضيفون كلمات عربية في حديثهم مع أقرانهم ليظهروا بمظهر المثقف والمتحضر الذي تعلم في أرض العلم والمعرفة في الأندلس. فكان البابا يشتكي أن شباب الأوروبيين يتبعون المسلمين في لغتهم وحياتهم، ويلبسون ملابسهم ويرتدون العمائم الأندلسية، فأعلن هذا الأمر كفرا وهرطقة. فإذا نظرنا لحال أمتنا اليوم سنعرف أن المنهزم يتبع المنتصر في كل شيء انبهارا بقوته وتقدمه وعلمه. وكان الوضع الاقتصادي في أوروبا عبارة عن بضعة ملوك يتبعهم أمراء وهم الإقطاعيون، ويحكم كل أمير إقطاعية زراعية يزرعها له الفلاحون بالسخرة كالعبيد مقابل إطعام الفلاحين فقط، والباقي يذهب للأمير. فكان العامة في أوروبا في فقر مدقع، وكان مشهورا بين نساء أوروبا ترنيمة يغنونها لأبنائهم لتساعدهم على النوم، فكانوا يتمنون فيها الموت لأبنائهم ليرتاحوا مما سيقابلونه في هذه الحياة الصعبة. فكان هذا تلخيصا واضحا لوضع الفقراء والفلاحين من عامة الشعب في أوروبا في العصور الوسطى. ولأن البابا قد حرم الاستحمام وحرم علاج الأمراض، لأن المرض ابتلاء من الله يجب الصبر عليه وليس معالجته حتى لا تعادي قدر الله. وبسبب هذا الرأي السقيم كانت مهنة الطب محرمة، ومن يفعلها يحرق كالسحرة. فبسبب هذا الخبل الشديد أكل الطاعون نصف أوروبا. وعلى الجهة الأخرى في أرض المسلمين أرض اللبن والعسل المصفى كما سماها الأوروبيون، أرض مليئة بالخير الوفير وطعامها يكفي ملأ أهل الأرض.
وغنى وثراء وتوابل وعطور وصابون وقماشا من الحرير للنساء والسندس للرجال وجواهر تتوسط عمائمهم وأشياء لم يسمع الأوروبيون عن مثلها قط. فكان الكره والبغض شديدا من هذا الأوروبي الفقير الجائع إلى هذا المسلم الغني المنعم. ثم تأتي القشة الأخيرة التي قسمت ظهر البعير، وتصل الأخبار لأوروبا أن المسلمين بقيادة السلاجقة قضوا على جيش الإمبراطورية البيزنطية بأكمله، وأسروا الإمبراطور رومانوس في معركة مالاذكرد. فكان المسافرون من الشرق إلى الغرب يتناقلون أن المسلمين يتحضرون لغزو الإمبراطورية البيزنطية، ومن بعدها سيتوجهون لفتح أوروبا بأكملها. فزاد خوفهم وبغضهم الشديد للمسلمين. هنا دعا بابا الفاتيكان أوربان الثاني إلى الحملات الصليبية. فكانت الحملة الصليبية الأولى والتي عبرت مضيق البوسفور على السفن البيزنطية، وعقدوا اتفاقا مع البيزنطيين أن أي مدينة كانت تحت حكم البيزنطيين وأخذها المسلمون تعود للبيزنطيين. فاستعاد البيزنطيون نيقيا بمساعدة الصليبيين، ثم توجهوا إلى الشام على حين غفلة من المسلمين. فكان الوضع السياسي لأمراء المسلمين أسوأ ما يكون، فسلاجقة الروم يضمرون الشر للسلاجقة العظام في خراسان، والدولة الفاطمية العبيدية في مصر تحقد على الدولة العباسية في العراق، وكلاهما ضعيف ويطلب الخلافة لنفسه، جمرة تحت رماد. فتحرك الصليبيون ودخلوا بلاد الشام، وأسسوا 4 إمارات، أولها كانت الرها، ثم إمارة أنطاكيا، وتلاها طرابلس، ثم مملكة بيت المقدس، والتي كان يتبعها كل الإمارات السابقة. وفي عام 1990 ميلاديا، ذلك العام الحزين، دخل الصليبيون القدس، وكانت تحت حكم الدولة العبيدية الشيعية، وكما هو متوقع من الشيعة خانوا المسلمين وهربوا، وتركوا القدس لقمة سائغة للصليبيين، فدخلها الصليبيون وقتلوا كل من فيها من النساء والأطفال والرجال والشيوخ، حتى اليهود لم يسلموا من شرهم، بل وإخوانهم النصارى الأرثوذكس فعلوا بهم الأفاعيل. ولم يتركوا أحدا على قيد الحياة سوى الكاثوليك، فكانوا عشرات من أصل 30,000 نسمة تسكن في رحاب القدس، فذبحوا 30,000 نسمة وملأت دماؤهم شوارع القدس. والأنكى والأعجب من هذا حين تقرأ للكاتب اللعين ريموند أوف إيجل مؤرخ الحملة الصليبية الأولى، تراه يتباهى بتلك الوحشية والسادية، ويصف جمال المشهد على حد تعبيره، وكيف كان مشهدا براقا، حيث إن الدماء وصلت في شوارع القدس وأزقتها إلى ما فوق حوافر الخيول، فكانت الدماء تجري في الشوارع أنهارا، فتعثر بعض الجنود من كثرة الدماء. ثم بعد ذلك يصفون المسلمين بالإرهاب. تالله إن الإرهاب في كل أفعالهم إلى اليوم مسطر في كل صفحة من صفحات تاريخهم الأسود. واستمر هذا الحال السقيم طوال 45 سنة، إلى أن خرج مسلم يمتشق حسامه، فبدأ بنفسه وسط هذه الغفلة الشديدة من أمراء المسلمين، وهو المجاهد المغوار عماد الدين زنكي أمير الموصل. وبمساعدة من حكام سلاجقة الروم انطلق عماد الدين زنكي وأسقط إمارة الرها، فكانت أول هزيمة ثقيلة للصليبيين بعد دخولهم بلاد الإسلام. لكن بعدها تصل إليه أيدي الخيانة والعمالة، وهم الشيعة الحشاشون الأنجاس، فتمكنوا من قتل عماد الدين زنكي، فتؤول أملاكه إلى ابنه الأمير نور الدين محمود، والشهير بنور الدين زنكي، والذي سيحمل شعلة الجهاد ضد الصليبيين. فضم إلى الموصل إمارة حلب لتتصاعد قوته ضد الصليبيين، وكان نور الدين يريد توحيد صفوف المسلمين ليحرر بيت المقدس من أيدي الصليبيين. لكن حينها قام الصليبيون بخطأ كبير فادح، فتوجهوا بفرسانهم لاحتلال دمشق، فلم يكن أمام معين الدين أنر السلجوقي سوى أن يستنجد بالأمير نور الدين زنكي،
فتوجه على الفور نور الدين لحماية دمشق. وما أن علم الصليبيون أن فرسان زنكي يحرسون أسوار دمشق انسحبوا فورا من أمامها خوفا من الحرب. فضم نور الدين دمشق وما حولها إلى حكمه، فصار تحت حكمه كل من الشام والموصل وشرق العراق. وفي تلك الأثناء قام أمير للصليبيين يدعى عموري، قام بإرسال حملة للاستيلاء على مصر، وكان الفاطميون في وهن شديد. فكان هناك وزيران يتنازعان الوزارة في مصر، وهما الوزيران شاور ودرغام. فأرسل درغام يستنجد بالصليبيين ليعينوه على تولي حكم مصر، فلم يجد شاور أي قوة يحتمي بها سوى قوات نور الدين محمود في الشام، فبعث إليه رسالة باسم الخليفة الفاطمي الشيعي في مصر، وقال إن الخليفة من نسل الرسول عليه الصلاة والسلام، وتحديدا من نسل الحسين بن فاطمة الزهراء. وبعث مع الرسالة خصلة من الشعر، وقال هذه الخصلة من شعر بنات رسول الله يا محمود، وأترجاك ألا تتركها تستباح من قبل الصليبيين. فدمعت عين نور الدين وصرخ في قادته أن أعدوا الجيوش، فأرسل 3 حملات إلى مصر، وكانت بقيادة أحد أبرز قواته وهو أسد الدين شيركو، والذي استطاع أن ينتصر على عموري قائد الصليبيين وسحق قوات الصليبيين. ومكافأة على هذا الانتصار العظيم، أعطى الخليفة الفاطمي الوزارة إلى قائد نور الدين أسد الدين شيركو، لكن أسد الدين سقط من على فرسه في إحدى أسفاره فتوفى على إثرها، فيسلم نور الدين وزارة مصر إلى واحد من أبرع مساعدين أسد الدين شيركو. وعلى الرغم من كونه شابا صغيرا في السن، إلا أنه كان مقاتلا فذا ومخططا عسكريا لم يرى مثله قط، وكان ابن أخي أسد الدين شيركو. فهذا الشاب ذو 34 عاما هو بطل قصتنا، هو الناصر يوسف صلاح الدين الأيوبي، والذي كان ولدا مباركا لأبوين مباركين. وذكرت بعض المصادر أن أباه نجم الدين أيوب ظل فترة طويلة يبحث عن زوجة ذات خلق ودين لينجب منها فتى يتربى على حب الدين والجهاد، فينذره لنصرة الدين وتحرير بيت المقدس. وظل يبحث حتى تأخر زواجه، إلى أن وجد أمة كانت تتمنى نفس الأمنية، فجمع الله بينهما ورزقهما الغلام الصالح، فعمل على تربيته على الدين والقتال والفروسية، وكان صلاح الدين محرر بيت المقدس. فكان أول ما قام به صلاح الدين بعد توليه وزارة مصر أنه خلع هذا الخليفة الشيعي العبيدي، وأعاد مصر إلى عباءة الإسلام السني من جديد، حيث جعل مصر تابعة إلى نور الدين زنكي في الشام، وجعل التبعية الإسلامية إلى الخليفة العباسي في بغداد. وبذلك تحققت أمنية نور الدين محمود، واتحدت مصر مع الشام في مواجهة الصليبيين. وحين رأى الصليبيون هذا الاتحاد هرولوا إلى أعتاب نور الدين محمود يطلبون الهدنة، لأنهم أدركوا أن لا مناص لهم من الهلاك، لأن جيوش المسلمين ستزحف إليهم وتحاصرهم من كل الجهات. فوافق نور الدين على الهدنة ليستعد أتم الاستعداد بعد انتهاء مدتها أن يطهر الشام من رجس الصليبيين. لكن خلال استعداده يموت نور الدين محمود، ذلك المجاهد العظيم الذي حمل راية الجهاد ضد الصليبيين، ولولاه لسقطت دمشق عاصمة الشام في يد الصليبيين، فرحمة الله عليه وعلى من كان معه من المجاهدين. لكن خلف نور الدين محمود على العرش طفلا صغيرا لا يقوى على فعل شيء، فتنافس أمراء نور الدين محمود على الملك وتناحروا فيما بينهم على أرض الشام. فشعر صلاح الدين بالقلق، لأن أرض الشام سترجع للتمزق من جديد، وتضيع أعوام في محاولة تجميع صف المسلمين هباء منثورا. فقرر التوجه إلى الشام، وخلع كل هؤلاء الأمراء الذين لا هم لهم سوى الملك والحكم، وضم الشام تحت حكمه لتتوحد بلاد الشام مع مصر في قبضة صلاح الدين، وتأسست الدولة الأيوبية في مصر والشام والعراق. ومن هذا اليوم تبدأ استعدادات صلاح الدين الحقيقية لتحرير بلاد الإسلام من الاحتلال الصليبي.
وكان هناك كارثة يعاني منها الصليبيون في مواجهة المسلمين، وهي فرق التدريب الشاسع للمجاهد المسلم على حساب المقاتل الصليبي. وقد ظهر هذا جليا في تحرير صلاح الدين مدينة غزة من أيدي الصليبيين، حيث تمكن المسلمون بقيادة صلاح الدين من سحق قوات الصليبيين المعسكرة في مدينة غزة، وحرروها بعد أن احتلها الصليبيون أكثر من 70 عاما. ثم كان الاختبار الثاني الذي أكد قوة جيش صلاح الدين للصليبيين والمسلمين، وهي معركة حماه، وكانت بين صلاح الدين وبين ريموند الثالث أمير إمارة طرابلس، فسحقت فيها قوات ريموند حتى كادت أن تفرغ الإمارة تماما، فكان عدد القتلى بالآلاف. وكان ريموند يعد أذكى أمير صليبي بين الثلاث إمارات المتبقية، ففطن أنه من الأفضل مهادنة صلاح الدين، ونصح ملك مملكة بيت المقدس بلدوين الرابع ابن عموري الأول، فقال له من الأفضل أن تعقد هدنة مع صلاح الدين. كان هذا في سنة 1181 ميلاديا، وستستمر الهدنة لمدة 6 أعوام. فسمع بلدوين الرابع ملك القدس نصيحة ريموند وعقد الهدنة مع صلاح الدين. لكن يموت بلدوين الرابع لإصابته بمرض الجذام، وقد كان شابا صغيرا ليس له أبناء، فتولى الحكم ابن أخته بلدوين الخامس ابن الأميرة سبيلة، وكان طفلا ذو 8 سنوات ومصابا بالجذام أيضا مثل خاله بلدوين الرابع، فتولى الحكم بضعة أسابيع ومات إثر مرضه. حينها تنازع الحكم على مملكة بيت المقدس 2 من كبار القادة، وهما ريموند الثالث أمير طرابلس، والذي كان ذكيا فطنا وهو العقل المدبر للصليبيين، ويعد أهم شخصية في البيت الصليبي، والقائد الثاني جيلو زينيان زوج الأميرة سبيلة أخت بلدوين الرابع وأم بلدوين الخامس. لكن جيلو زينيان كان مكروها للغاية من قبل الصليبيين، فحاول الحاشية إقناع سبيلة أن تبعد جيلو زينيان عن العرش، وسيقبلون بها كملكة ويحمون عرشها، لكن مقابل أن تطلق جيلو زينيان وتتزوج من تشاء. لكن سبيلة خدعت الجميع وأخبرتهم أنها ستطلق جيلوزيان وتعلن نفسها الملكة. لكن في مراسم التتويج صدم الجميع حين رأوها تتنازل عن العرش لزوجها لوزينيان، فنزل الأمر كالصاعقة على الحضور، واستشاط ريموند الثالث غضبا لطمعه في العرش، فقال مقولته الشهيرة: في هذا الوقت الحرج الذي يتربص بنا العدو وأنيابه بارزة، يأتي هذا الأحمق إلى عرش مملكة بيت المقدس. فقصد بالعدو ذي الأنياب البارزة صلاح الدين الأيوبي. لكن كان هناك هدنة بين صلاح الدين والصليبيين، وكان الجميع يتساءل لماذا قبل صلاح الدين بالهدنة ل6 سنوات على الرغم من قوته التي شهد بها العدو قبل الصديق. لكن هذا كان قراراً استراتيجياً حكيماً للغاية، لتأكد صلاح الدين أن في ظل تلك الهدنة لن تزيد قوة الصليبيين كثيراً، بل على العكس ستنهار قواهم أكثر فأكثر بسبب الحرب الأهلية التي ستشتعل بين ريموند الثالث وجيلو زينيان. واستغل صلاح الدين سنوات الهدنة فانطلق ليوحد العالم الإسلامي، وبدأ في إحكام سيطرته على أراضي العراق بعد أن ظهرت بها المكائد والمؤامرات، فكان له ما أراد بتوفيق الله، فأحكم قبضته على معظم العراق، وبلغ جيشه مبلغا عظيما في العدد والعدة بعد السيطرة على هذه الأراضي الغنية. وفي سنة 1186 ميلادية ارتكب أحمق من قادة الصليبيين كارثة كبيرة، مما أدى إلى خرق الهدنة مع صلاح الدين. وكان هذا القائد يدعى ريموند دي شاتيون نسبة إلى مدينة شاتيون الفرنسية التي ولد بها، لكنه اشتهر في المصادر الإسلامية باسم أرناط أو السارق، لأنه قرر أن يهاجم مكة والمدينة المنورة ويسرق الحجاج. وحين علم صلاح الدين بالأمر أمر قواته البحرية في مصر بسرعة التوجه إلى ميناء جدة وحماية كامل السواحل الحجازية من هذا الأحمق. فتوجه قائد البحرية حسام الدين لؤلؤ إلى البحر الأحمر وحاصر سفن أرناط. وتمكن حسام الدين لؤلؤ من قتل معظم قوات أرناط، لكن أرناط تمكن من الهروب مع مجموعة فرسانه وعاد إلى حصن الكرك الذي يحكمه على ضفاف نهر الأردن.
وحين بعث حسام الدين اللؤلؤ إلى صلاح الدين ليخبره بتأمين الأماكن المقدسة وزوال الخطر عنها، وبشره بالقضاء على كل الصليبيين في البحر الأحمر، وأسر 300 صليبي في قبضة المسلمين. فكانت أوامر صلاح الدين واضحة إلى حسام الدين بإعدام كل الأسرى الصليبيين. وعلى الرغم من أن صلاح الدين كان رحيما وعلى خلق وأدب قلما تجد نظيره، لكن هناك فرق كبير بين حسن الخلق والضعف. فمن يحاول مهاجمة قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم ومسجده النبوي وبيت الله الحرام قبلة المسلمين فليس له إلا القتل تشريدا لمن خلفه، ليكون عبرة لمن تسول له نفسه الاقتراب من حرمات المسلمين. فوزع هؤلاء الأسرى على عواصم المسلمين، فأخذ بعضها إلى القاهرة والبعض إلى دمشق وإلى حلب، وأعدموا جميعا على مرأى ومسمع من الناس أجمع. فاختبأ أرناط في حصنه في الكرك خائبا حزينا بعد أن فشل فشلا ذريعا وخسر أغلب قواته، فدبر فعلا شنيعا ليمحو به أثر الفضيحة السابقة وينتقم من المسلمين العزل بعد أن أذله حسام الدين. فهجم أرناط على قوافل الحجاج العزل وهي في طريقها إلى البيت الحرام، فسرق الأموال والمتاع وقال للحجاج: ادعوا محمدكم ينقذكم من يدي، وقام بقتلهم جميعا. وقد زعم البعض أن أختا أو قريبة لصلاح الدين كانت في قافلة الحجاج تلك، هذا ما دفع صلاح الدين للانتقام لأجل نسائه، وهذا الكلام لا مصدر له من الصحة، فلم يكن لصلاح الدين أي أقرباء في تلك القافلة، لكن صلاح الدين كان يغضب لكل المسلمين وليس لأهله فحسب، فكل المسلمين إخوانه وعري الدين أعلى من النسب، فكانت محاولة قبيحة للطعن في صلاح الدين، وأن جهاده لم يكن لله والدين بل كان مجرد عصبية وجاهلية. وعلى الفور بعث صلاح الدين إلى لوزينان ملك القدس وأمره برد كامل الأموال التي سرقت من القافلة، وأمره بتسليم أرناط ليقتله على جرائمه، وإلا فالسيف بيننا وبينكم. لكن لوزينان رفض تسليم أرناط، فأعلن صلاح الدين الأيوبي النفير العام، واستنفر المسلمون للجهاد في كل العواصم الإسلامية. بدأ صلاح الدين يعد العدة ويجهز جيش الإسلام، فقد دقت ساعة الخلاص وحان تحرير بيت المقدس من براثن المشركين بعد أن ظل تحت الاحتلال الصليبي أكثر من 85 سنة. حين علم ريموند الثالث أمير طرابلس أن صلاح الدين أسقط الهدنة وأعلن النفير العام، هرول مسرعا على أعتاب صلاح الدين في القاهرة وطلب منه سلاما منفصلا عن باقي الصليبيين. وكانت هذه أول مرة يتخذ فيها أمير إمارة صليبية قرارا دون الرجوع إلى ملك مملكة بيت المقدس، فأعطاه صلاح الدين ما أراد، وعقد معه هدنة منفصلة لإمارة طرابلس وحدها، ووعده صلاح الدين ألا يحاربه، لكن بشرط أن يسمح لبعض قوات المسلمين أن تمر من خلال مملكة طرابلس لتدخل مملكة بيت المقدس من الشمال. فتفاجأ الصليبيون في بيت المقدس ب7,000 فارس تحت قيادة الملك الأفضل ابن صلاح الدين، يتوجهون إلى مدينة الناصرة قرب الخليل لفتحها. فخرج لهم جيرارد قائد فرسان المعبد، وكان معه 500 فارس صليبي، فلم يعيرهم الملك الأفضل أي اهتمام، وأكمل طريقه إلى الناصرة وبعث لهم 500 فارس مثل عددهم ليقضوا عليهم. ووصل الملك الأفضل إلى الناصرة فدمرها عن آخرها وجعل نهار الصليبيين ظلاما، فقضى على قواتهم وغنم كل ما في المدينة. أما فرسان المعبد فتقابلوا مع فرسان المسلمين قرب منطقة تسمى عين جوزة، وكما كان متوقعا تفوق فرسان المسلمين تفوقا واضحا، فأبادوا فرسان المعبد وسحقوهم جميعا. فلم ينجو من فرسان المعبد الأشداء كما زعموا إلا 3 رجال من أصل 500 فارس، وهم القائد جيرارد و2 من حراسه. ولوهلة قد تظن أن خسارة 500 فارس ليست مشكلة كبيرة،
لكن في الحقيقة كان هذا هو عشر عدد الفرسان التي تمتلكها مملكة بيت المقدس، فكان لديهم 5000 فارس مدرع فقط، مقسمين على 10 فرق، كل فرقة 500 فارس، وقد خسروا فرقة كاملة بالقرب من عين جوزة، مما يعني أنهم لن يتمكنوا من تغطية أجنحة الجيش بالكامل، وسيكون هناك ثغرة لأن عدد الفرسان غير كاف. فهاجت الجموع وماجت في مملكة بيت المقدس، واتهم ريموند الثالث أمير طرابلس بالخيانة العظمى، وقالوا حتى وإن كان على خلاف مع الملك لوزنيان فلا يجوز له أن يخون الصليب. فخاف ريموند الثالث على سمعته بين النصارى، وقرر الانضمام إلى قوات الصليب في بيت المقدس. وبعد وصول ريموند الثالث إلى بيت المقدس عقد اجتماع حرب مع جيلوزنيان وأرناط وجيرارد قائد فرسان المعبد والإسبيتارية في بيت المقدس، ووصلتهم الأخبار أن قوات صلاح الدين تحاصر مدينة طبرية والتي كانت بداخلها عائلة ريموند. فهم لوزنيان وأرناط بالتحرك فورا إلى طبرية لحمايتها من السقوط وإنقاذ زوجة ريموند وبناته من الوقوع في أسر صلاح الدين، لكن على غير المتوقع لم يفضل ريموند هذا الهجوم، وبين لهم قائلا إن صلاح الدين يستدرجنا للخروج لمقابلته في أرض مفتوحة، لأنه يعلم أن عائلتي داخل طبرية، لكن الخروج لملاقاته هو انتحار جماعي. فكان ريموند على يقين من خلق ورحمة صلاح الدين، وأنه حتى وإن أسر زوجته وبناته فلن يمسهم بسوء، وفهم أن حصار طبرية ما هي إلا خدعة يستدرج بها صلاح الدين الصليبيين خارج أسوار بيت المقدس. فكان ريموند على يقين بأن مقابلة صلاح الدين في أرض مفتوحة هو انتحار بعينه، فلا أحد يمكنه إيقاف سلاح الفرسان الأيوبي الخارق. فأعجب لوزنيان برأي ريموند الثالث، وهم بإعطاء الأوامر بتقوية أسوار بيت المقدس، لأنهم سيدافعون عن القدس إذا جاء صلاح الدين، وكذلك شحن المؤن للاستعداد لحصار طويل. لكن أرناط وجيرارد نصحوا الملك لوزنيان ألا يستمع لمقولة ريموند الثالث، حتى لا يظن الجنود أن الملك لا يملك قراره، وأن ريموند هو الآمر الناهي في المملكة، وذكروه أن ريموند ما زال ينافسه على العرش، وإن رأى الجنود أنه صاحب الكلمة والرأي فسوف يدينون لريموند بالسمع والطاعة، وحينها سينقلب عليك ويتولى حكم بيت المقدس. فرفض لوزنيان اقتراح ريموند بالدفاع وتحصين القلعة، وأعطى الأوامر بالخروج لمواجهة صلاح الدين. وجهز الجيش وكان عدده 60,000 مقاتل، وقسم الجيش الصليبي إلى 3 فرق تسير كل فرقة وراء الأخرى في طابور، وكانت المقدمة تحت قيادة ريموند الثالث، أما المنتصف فقادها الملك لوزنيان بنفسه، وقاد المؤخرة حاكم مدينة إبلن الأمير بليان. فساروا في منتصف شهر يوليو تحت الشمس الحارقة، وحين وصل الصليبيون إلى عين توران وكان بها عين ماء، لكن الملك لوزنيان اتخذ قرارا فادحا، فقد قرر ألا يتوقف في عين توران ليتزود جيشه بالماء، بل سيتحرك مسرعا إلى طبرية لينقذها من الحصار، وظن أنه سيبلغ عين طبرية في يومين على أقصى تقدير، فلا حاجة للتوقف وإهدار الوقت في عين توران، وكان هذا هو الأمر الذي يخطط له صلاح الدين. وبمجرد أن خرج الصليبيون في عين توران بعث صلاح الدين فرقة لحراستها وتمنع الصليبيين من العودة إليها، وأيضا لتهاجم مؤخرة الجيش الصليبي، ولكن بالغارة الخاطفة دون اشتباك كامل. فيتقدم فرسان المسلمين لرمي مؤخرة الجيش بالسهام، ثم ينسحبون قبيل الاشتباك، ويعاود الكرة لإضعافهم، وبعث فرقة لمهاجمة قوات الوسط التي يقودها الملك لوزنيان، فباغتتها بالهجمات الخاطفة ثم انسحبت مسرعة، وأرسل فرقة ثالثة لإنهاك مقدمة الجيش بالسهام، فصبح صلاح الدين الصليبيين وأمطرهم بالسهام حتى كادوا أن يفنوا عن آخرهم. واستمر المسلمون في رمي السهام طوال اليوم، حتى بعث أمير المؤخرة بليان إلى الملك يستصرخه لأن مؤخرة الجيش قاربت على الفناء، فإن استمر الحال فلن يبقى منهم فارسا حيا. وعلى الفور أمر الملك لوزنيان كامل الجيش أن يعسكروا في الطريق بين عين توران وطبرية، فأصبحوا محاصرين في هذا المكان، لا يمكنهم التقدم إلى طبرية ولا العودة إلى عين توران، فليس أمامهم سوى أن يعسكروا ويقيموا الدفاعات ليتمكنوا من صد هجمات المسلمين المتكررة.
وما أن نصب الصليبيون معسكرهم وأقاموا الدفاعات انهالت عليهم سهام المسلمين النارية من كل مكان، وأحاطوهم بالنار والدمار، فأحرقت خيام الصليبيين واشتعل معسكرهم بالنار، فصاروا جحيما على الأرض وانقلب ليلهم نهارا. ولم يتوقف المسلمون عن إمطار الكفار بالسهام طوال الليل، وأمر صلاح الدين بإحراق الغابة الكثيفة التي تحيط بالصليبيين، فزاد الطين بلة على هؤلاء العطشى من الصليبيين الذين لا يملكون الماء، فضلا عن خيامهم المحترقة والسهام التي تؤرقهم وتمنعهم من النوم. اشتد دخان الغابة المشتعلة على صدورهم، فأصبحوا محاصرين من كل مكان بالنار والدمار والخراب، والغابة المشتعلة والخيام المحرقة ونفاذ المياه والعطش والفوضى والطقس الحارق في حر شهر يوليو. فأدرك لوزنيان متأخرا أنه سقط في شرك صلاح الدين، وأدرك ريموند الثالث أن ما قد حذر منه حدث بالفعل، فقال: هلكنا جميعا ولا مفر. ورأى الصليبيون مدى ذكاء ودهاء صلاح الدين، فقد جعلهم يقعون في أخطاء فادحة واحدا تلو الآخر، وظلوا كاللحم على اللهب يصلون من كل جانب إلى أن بزغ الفجر. حينها علم صلاح الدين أن اللحم قد نضج وحان التهامه، فبعث الفرسان تجري في دوائر حول الصليبيين وتمطرهم بالسهام من كل مكان، حتى أن سهام المسلمين حجبت أشعة الشمس من كثرتها، فكانت السهام تسقط عليهم من كل جانب. وحين يحاول الصليبيون كسر هذه الدائرة التي تدور حولهم وتلقي عليهم الموت في شكل سهام خارقة، كان الفرسان المسلمون يبتعدون مسرعين فلا يدركهم جنود الصليبيين المدرعين، فكان فرسان المسلمين على أمهر ما يكون، ثم يعيدون الكرة عليهم ويلتفون في حلقة أخرى لخنق الجيش الصليبي وإمطاره بالسهام. واستمر المسلمون في إنهاك الصليبيين طوال اليوم، فقتل من الصليبيين الآلاف. وأدرك لوزنيان أن لا مفر لهم من الهلاك التام إلا بكسر هذه الدائرة من السهام المميتة وفتح ثغرة في صفوف المسلمين لينجوا بحياتهم. فتقدم ريموند وبليان مع مجموعة من الفرسان ناحية قوات تقي الدين لعمل ثغرة في صفوفهم، وانطلقوا في هجوم واحد لكسر هذا الحصار الأصيل. حين رأى صلاح الدين هذا الهجوم الواسع، أمر تقي الدين بإفساح الطريق لاستدراجهم للخارج، فظن الصليبيون أنهم أحدثوا ثغرة ونجوا من الحصار، لكن صلاح الدين كان مخططا فذا وتوقع هذا الهجوم، فقد أعد لهم فرقة تتخطفهم أثناء هروبهم. وما أن عبر الصليبيون ودخلوا في الفخ الجديد، وجدوا فرقة أخرى تحاصرهم من كل جانب لتحز رقابهم. فلم يهرب من هذه الكماشة سوى بليان وريموند مع بضعة فرسان قليلة، ولم ينجو من مذبحة حطين سوى هؤلاء القلائل من أصل جيش تخطى 60,000 مقاتل. وعندما أدرك الصليبيون أن من حاول الهرب من هذا الحصار تم سحقه في فخ الموت وذبحوا جميعا بلا شفقة، ألقى الجميع أسلحتهم على الفور واستأسروا لأنفسهم، فأسر المسلمون 30,000 صليبي بعد أن ذبحوا منهم 30,000 آخرين. فتم أسر جميع القيادات والضباط والأمراء والملك لوزنيان، ولم يهرب سوى بليان قائد المؤخرة، فاحتم في بيت المقدس، وهرب ريموند الثالث إلى طرابلس مع بعض رجاله، فلم ينجو من جيش الصليبيين سوى بضعة عشرات. وأسر لوزنيان وأرناط وسحبوا مكبلين إلى خيمة صلاح الدين، فقد حان وقت الحساب. حين أحضروا بين يدي صلاح الدين، أعطى الملك كوب ماء فشرب لوزنيان، ثم أعطاه إلى أرناط ليشرب، فغضب صلاح الدين لأنه لم يرد إكرامه ولا تأمينه، وقال للملك: أنت من سقيته، فأنا لم أقدم له الماء. ثم نظر إلى أرناط وقال: لما قتلت الحجاج وقلت ادعوا رسولكم لينقذكم؟ فأنا أنوب عن رسول الله في الدفاع عن أمته. أما علمت أننا شنجاكية عند محمد، أي نقف حراسا على خيمته؟ فاستل صلاح الدين سيفه وأطاح برأس أرناط.
وحين رأى الملك رأس أرناط في التراب أصابه الخوف والذعر حتى تغير لونه، وظن أنه سيقتل هو الآخر، فقال له صلاح الدين: لا تخف، فلم تجري عادة الملوك أن يقتلوا ملوكا، ولكن هذا الخائن يستحق القتل. يقول الشاعر عماد الدين الأصبهاني: يا يوم حطين والأبطال عابسة، وبالعجاجة وجه الشمس قد عبسا، رأيت فيهم عظيم الكفر محتقرا، معفرا خده والأنف قد تعسا، يا طهر سيف برى رأس البرنس، فقد أصاب أعظم من بالشرك قد نجسا، وغاص إذ طار ذاك الرأس في دمه، فكأنه ضفدع في الماء قد عطسا. وبالرغم من نبل سيف صلاح الدين الذي شهد به القاصي والداني، بعدها أمر الملك الناصر صلاح الدين بإعدام كل فرسان المعبد الذين وقعوا في الأسر، لأنهم كانوا فرسانا ذو عقيدة صليبية إرهابية تهدف لإبادة المسلمين، ولا يقبلون بالسلام أبدا، لأنه سالمهم من قبل فخانوا كل العهود واعتدوا على المسلمين. وأصبح صلاح الدين أمام هدفين استراتيجيين، وهما مدن الساحل الشامي ومدينة بيت المقدس، فقرر أن يبدأ بمدن الساحل الشامي وأسقطها جميعا في أسبوعين ما عدا مدينة صور، ثم اتجه بعدها إلى مدينة القدس عاصمة مملكة بيت المقدس وضرب عليها الحصار. وقد قرر بليان أن يدافع عن قلعة القدس بعد أن هرب إليها، فأرسل ذلك الأحمق رسالة تهديد إلى صلاح الدين، فقال إنه سيقتل كل أسرى المسلمين في القلعة، بل وسيقتل كل نسائه وأطفاله حتى لا يقعوا رهينة في يد المسلمين، وسيقاتل المسلمين حتى آخر صليبي معه إلى أن يفنى جيش صلاح الدين. فضحك صلاح الدين ساخرا من محتوى الرسالة ولم يلقي لها بالا واستمر في حصاره. وقد ذكر الأوروبيون أن معركة حامية الوطيس حدثت على أسوار بيت المقدس، واستبسل فيها بليان استبسالا شديدا، وجسدوا هذه الملحمة في الفيلم الشهير Kingdom of Heaven، لكن هذا محض كذب وافتراء. والقصة الحقيقية أن الملك الناصر صلاح الدين حاصرهم مدة يسيرة، ضرب فيها أسوار القلعة بالمنجنيق، فهدم إحدى أسوار المدينة في أقل من أسبوعين. فصعق بليان دون سابق إنذار حين رأى صلاح الدين والمسلمين داخل أسوار المدينة، فألقى سلاحه واستأسر لنفسه، فأسره صلاح الدين هو ومن معه من الصليبيين. ودخل الملك الناصر صلاح الدين والدنيا يوسف بن أيوب مدينة بيت المقدس، واستعادها المسلمون بعد 85 عاما من الاحتلال الصليبي. وقد ذكرنا أن الصليبيين يوم احتلوا مدينة القدس قتلوا كل سكانها حتى بلغوا 30,000 قتيل، لكن حين دخلها الناصر صلاح الدين فاتحا لم يمس أهلها بسوء، بل وحتى المقاتلين، وعفى عن الجميع مقابل دفع فدية صغيرة بلغت دينارا عن كل فرد قادر على الدفع. وحين عجز عدد كبير منهم عن دفع الدينار أسقط صلاح الدين الفدية عنهم ولم يعاملهم كالعبيد. وبالإضافة لكل أشكال الرحمة والتسامح، فقد أذن لهم صلاح الدين بالذهاب إلى أي مدينة يشتهون، فانتقلت أعداد كبيرة من بيت المقدس إلى مدينة صور، وكان جميع من هرب من الساحل الشامي من قبل قد احتام في مدينة صور، فأصبح في تلك المدينة الآلاف من الصليبيين، وتحقق حلم صلاح الدين وحرر بيت المقدس من أيدي الصليبيين. يقول أبو علي الحسن بن علي الجويني من قصيدة يظهر فيها صلاح الدين مثل نبي على يده فتحت القدس وعادت إلى أهلها الشرعيين، جند السماء لهذا الملك أعوان، من شك فيهم فهذا الفتح برهان، هذه الفتوح فتوح الأنبياء وما لها سوى الشكر بالأفعال أثمان، أضحت ملوك الفرنج الصيد في يده صيدا وما ضعفوا يوما وما هانوا، 90 عاما بلاد الله تصرخ والإسلام أنصاره صم وعميان، فالآن لبى صلاح الدين دعوتهم بأمر من هو للمعوان معوان. وبعد فتح مدينة بيت المقدس أحضر صلاح الدين منبر نور الدين زنكي من حلب، والذي قد صنعه نور الدين ليضعه في المسجد الأقصى بعد تحريره.
وبحلول عام 1189 ميلادية بسط السلطان الناصر صلاح الدين سلطانه على كامل البلاد الإسلامية، من العراق شرقا إلى ليبيا غربا، ومن اليمن جنوبا إلى الشام شمالا، ولم يبق للصليبيين سوى إمارة صور وطرابلس وأنطاكيا. فبعث الملك الناصر لأخيه سيف الدين نائبه في اليمن ليبشره بفتح القدس، وقال في رسالته: إن بلاد الشام اليوم لا نسمع فيها لغوا ولا تأثيما، إلا قيلا سلاما سلاما. ونزل خبر سقوط مملكة بيت المقدس وفتح القدس على أوروبا كالصاعقة، فأحدث رجة عنيفة سمع صداها في كل البلاد، فتركوا خلافاتهم جنبا وتوحدوا من جديد، وتحركوا في حملة ضخمة عظيمة، وهي الحملة الصليبية الثالثة لاستعادة مدينة بيت المقدس من يد المسلمين، وكانت أكبر حملة في تاريخ الصليبيين. لكن كيف جاءت وكيف تصدى لها المسلمون؟ فسوف نذكره في الوثائقي القادم إن شاء الله. وإن كنتم تريدون حلقات مفصلة عن التاريخ الصليبي الأسود والحملات الصليبية على بلاد المسلمين، اكتبوا لنا في التعليقات. فرحمة الله على السلطان العابد المجاهد الملك الناصر صلاح الدين والدنيا يوسف بن أيوب. فلا تنسى أن تساهم معنا بالإعجاب والمشاركة والاشتراك وتفعيل الجرس